السلام عليكم، ازيكم يا شباب عاملين ايه؟ بصوا النهارده بقى هتكلم في حاجة انتوا كنتوا عايزينها مني، وحتى ناس كتير قوي سألوني عليها، وكانت أكتر حاجة جات لي عليها أسئلة يعني بصراحة. حوار الأونلاين والأوفلاين اليومين دول وفي المراجعة النهائية. بصوا يعني الموضوع ده هتكلم فيه بتفاصيل أكتر. بإذن الله هعمل فيديو لكل مادة، في الخمس مواد أو الست مواد اللي عليكم، تمام؟ هتكلم فيهم ازاي تتعامل مع المادة دي كأونلاين وأوفلاين ومذاكرة وكل حاجة يعني. ف... فيعني انا هتكلم دلوقتي بشكل مجمل عن حوار الاونلاين والاوفلاين، مش هطول فيه وهفصله اكتر بس على كل ماده، لان احنا الحوار الاونلاين والاوفلاين ده يعني متفاوت شويه، ويعني في مش كله زي بعضه في كل المواد يعني. فانا هتكلم في كل ماده عن الموضوع ده يعني فيها، تمام. دلوقتي هتكلم بشكل عام يعني ايه، عن الموضوع الاونلاين والاوفلاين. بصوا يا شباب، هو الاونلاين والاوفلاين ده يعني انت الاساس عندك، لا مؤاخذه، الاساس اللي عندك تمام هو الاوفلاين، ده الاساس. ماشي. الاونلاين ده بقى حاجه من اتنين، يا حاجه تكميليه بمعنى ايه؟ انت بتفهم من الاوفلاين بس في حاجات ناقصاك، او في حاجات مثلا انت عايز تزود معلومات فبتسمع تسمع اونلاين، او انت اصلا مش بتفهم اوفلاين، او مش عايز، او بتحس انت بتضيع وقت في الاوفلاين فبالتالي بتاخد اونلاين، تمام. فانت عندك حاجه من الاثنين دول. طب هتتعامل ازاي مع الموضوع ده؟ بص، الموضوع يعني مش معنى ان انا هاخد اونلاين في ماده يبقى انا لازم اثبتها في كل المواد، او هاخد اوفلاين في ماده يبقى لازم اخد في كل المواد. انت ممكن تاخد اونلاين في 3 4 مواد انت فعلا محتاج فيهم اونلاين، ومواد تانية اصلا مش محتاجه. يعني انا شايف من وجهه نظري ماده زي اللغه الانجليزيه الاونلاين فيها مش احسن حاجه يعني، تمام. الفيزياء على اختلاف في الاونلاين بتاعها يعني. في ناس بتحب الفيزياء قوي في الاونلاين، بس ناس انا من دفعتي وناس كتير جدا وحتى انا شخصيا، معظم المدرسين مثلا كفيزياء اونلاين ما كنتش برشحهم قوي يعني، لا انا كنت برشح الاوفلاين اكتر، تمام. لو اتكلم عن نطاق المنطقه اللي انا فيها مثلا، العربي لا، يعني كنت برشح الاوفلاين والاونلاين الاثنين كده يعني. الموضوع ده هتكلم زي ما قلت لكم بشكل تفصيلي عنه، بس يعني انت ازاي بقى تنظم الموضوع ده؟ اديكوا بقى الخلاصه يعني. انت شوف، امسك كل ماده كده، الماده دي مرتاح اوفلاين؟ مرتاح خلاص. يعني لو انت مرتاح اوفلاين والاونلاين مش هيزود لك حاجه قوي، مش هيديك قيمه كبيره قوي، تمام، والقيمه دي ممكن تعوضها ان انت تسمع يوتيوب من نفس المدرس ده. يعني بدل ما تشترك معاه على المنصه ممكن تسمع فيديوهات يوتيوب. خلاص الموضوع محلول، تاخد اوفلاين، تمام، وتشوف فيديوهات يوتيوب، وخلاص شكرا على كده. طب انت عندك مثلا في مشكله عند بلاش نقول مشكله عند الاستاذ، يعني الاساتذه كلهم افاضل. في مشكله عندك ما بتفهمش من الاستاذ مثلا، بس بتحب طريقه حل الاسئله بتاعته فبتاخد معاه عشان كده، بس الفهم عندك مثلا، او انت ما بتعرفش تلقط منه معلومه قد كده. فانت هتعمل ايه؟ ممكن تسمع فيديوهات يوتيوب. اذا انت مرتاح يوتيوب، خلي دايما حوار الاشتراك ده اخر حاجه، ماشي؟ يعني خلي الاوفلاين بعده فيديوهات يوتيوب، بعد كده الايه، الاونلاين بقى ومنصات وكده. اذا انت فهمت من شرح اليوتيوب، تمام، والموضوع ده اتكلم في حاجات معينه فيه برضو بعدين، خلاص تمام، اعتمد اليوتيوب ومع الاوفلاين. طب انت برضو اليوتيوب مش قد كده برضو، عايز لا فهم بقى اعمق كده، اشترك عالي النص، تمام. فانت يعني ايه، يعني بص، الموضوع يعني مش اسطمبه معينه انت ماشي عليها يعني. انت شوف كل ماده ايه اللي ناقصك فيها وامشي. واحد يجي يقول لي طب انا عايز في المراجعه النهائيه اقعد كله، هقول له ماشي، بس هل انت يعني ساعات بيبقى في مدرس كده في ماده انت بص يعني ما شاء الله ما يتعوضش، المدرس ده مكفيك وعامل لك كل حاجه، هل انت عشان خدت في كل المواد اونلاين مثلا هتاخد في الماده دي كمان اونلاين؟ لا طبعا. الاونلاين ده مش لازم انت تمشيه في كله في المراجعه النهائيه. انت ممكن في المراجعه النهائيه تاخد نص الدروس اونلاين ونصها اوفلاين، بحيث انت بتوفر وقت وفي نفس الوقت مرتاح في الاونلاين في المواد دي، بس المواد التانيه انت مرتاح في الاوفلاين اكتر، فخلاص الدنيا مشيت معاك. طب واحد يقول لي حاجه تانيه برضه، انا مش عارف، خايف اخد اونلاين، حاسس الموضوع مش صح او كده. اقول لك لا، يعني انا وكتير جدا من زمايلي اللي انا عارفهم خدوا اونلاين، كنا مرتاحين جدا. وانا اعرف كذا يعني، دفعتي الدفعه اللي قبلي واللي قبلي، معظم يعني اوائل الدفعه اصلا كانوا بياخدوا اونلاين بس، او كانوا بياخدوا معظم الدروس اونلاين وبعض الدروس اوفلاين. ففكره الاونلاين مش وحشه، جميله جدا، هتوفر معاك وقت، هتعرف تكتب ملاحظاتك براحتك ورا استاذك، تمام، تعرف توقف الفيديو تعيد الفيديو تاني لو حاجه مش فاهمها، الدنيا لذيذه.
تمام. بس فيها مشكله واحده، اذا عندك المشكله دي انسى الاونلاين خالص، يعني انساه خالص، او خليه حاجه تكميليه بس ما بيبقاش حاجه اساسيه. اللي هو ايه؟ التحكم في الوقت. انت لو من الاشخاص اللي ما بتعرفش تتحكم في وقتها، فما يعني نصيحه مني بجد، لا يعني سيبك من الاونلاين خالص. هو يا اما حاجه تكميليه يا اما ما تفتحوش اصلا. تمام. لان انت هتشترك فيه، تمام، وهتيجي بعد كده اللي هو مكسل تفتح مش عارف ايه، طب انا هاخد المحاضرات كلها، هتلاقي نفسك اصلا في اخر المراجعه النهائيه وما سمعتش حاجه، سمعت ربع المحاضرات. ما محدش بقى بيجبرك، انت قاعد في البيت براحتك ومرتاح. تمام. انا بقى انصحك بايه بصراحه؟ خلي الاونلاين، لو انت يعني لو انت مرتاح في الاوفلاين، لو مرتاح وحاسس ان هو مش بيضيع وقت كبير قوي منك يعني، تمام، خليك في الاوفلاين. تمام. ومشي حاجه معاه اونلاين. هتقول لي هتعطل وكده، هقول لك لا مش هتتعطل. ليه؟ لان انت اصلا المنهج ده واخده قبل كده، فانت بتراجع. فانت لما هتروح للمدرس بتاعك انت مش هتضيع وقت، انت هتكون بتذاكر حاجه معاه مره، وهتروح مثلا لو خدتها في الاونلاين برضو بتذاكرها كمان مره. تمام. وحتى انت ممكن ما تذاكرش الدرس كذا مره، يعني انت يعني ممكن ايه، ممكن هتذاكر الدرس مره، هتروح عند الاستاذ هتحل عليه، وهتيجي في الاونلاين هتحل عليه. انت مش هتضطر تذاكر الدرس كذا مره، انت اصلا مذاكره. فانت بس الموضوع كله يعني زياده تمرين او زياده حل. وانا كنت بعمل كده، كنت مشترك في الاونلاين، تمام، ما كنتش محتاج اصلا شرح يعني، غير في بعض المواد يعني. وبعض الابواب كمان بالذات، يعني هبقى اقولها في الفيديوهات الجايه لكل ماده يعني. كنت بسمع يعني الحاجه، لو في حاجه شرح ناقصاني بسمعها وادخل احل بس. حتى المدرسين كانوا الاونلاين بينزلوا فيديوهات شرح كنتش بسمعها، اللي انا عارف نفسي مش محتاج شرح. بس مثلا مدرس مثلا منزل فيديو افكار، لا اسمعه عادي. فيديو افكار ده بيبقى فيديو لامم الدنيا كويس. فيديو تريكات اسمعه. بس فيديو شرح او فيديو مراجعه ما كنتش بحبذه لو انا اقدر اذاكر الباب لوحدي وانجز فيه. تمام. لان انت في وقت المراجعه النهائيه عايز تختصر وقتك. ف... فيعني عشان ما ايه ما توهكش كده، يعني ايه، اسطمبه كده خدها. الماده مرتاح فيها اوفلاين والى حد ما مش هتضيع وقتك، خليك اوفلاين. طب عايز حاجه جانبيه مع الاوفلاين، خليك يوتيوب. لو اليوتيوب مكفيك مع الاوفلاين زي الفل. حاسس لو مش مكفيك قوي، تشترك منصه مع مين؟ مع الاوفلاين. ويا ريت منصه واحده مش كذا منصه، يعني عشان انا اعرف ناس كانت بتشترك اكتر من منصه وراحت يعني بجد ورا الشمس يعني. تمام. مع انها ناس كانت شاطره جدا بجد يعني. يعني خد بالك حوار التشتت ده، التشتت ده عامل وحش جدا يعني. بس دي يعني دي الخلاصه زي ما قلت لكم. ودايما خلي الاوفلاين هو الاساس يعني. حاول تنظم برضو دروسك، يعني ما تخليليش يوم درس الساعه 1 ودرس الساعه 3 ودرس الساعه 5. ما في ساعتين ضاعوا، وساعه قبل واحده وساعه بعد 5، تلاقي اليوم كله ضاع. اخبط الدروس ورا بعض. تمام. يعني اعمل كده، يعني حاول برضو تزنق الدروس كده كلها بحيث تطلع، ما تشكلش هتطلع وتيجي. تمام. احنا يعني انت مش فاضي، يعني انت مش فاضي. ماشي. انا بقى يعني هتكلم بالتفصيل العميق ان شاء الله في الفيديوهات اللي انا هنزلها لكم دي، لكل ماده مدرسين الاونلاين بتوعها، مين افضل مدرس تعتمد عليه، والابواب دي ارتحت فيها مع مين وكده، عشان تبقى انت برضو. لان انا في كذا باب قابلني كانوا عاملين مشكله خالص، يعني مشاكل كبيره لحد ليله الامتحان. فانا باذن الله هنزل لكم فيديوهات برضو، يعني ايه، اعرفكم الدنيا برضو ماشيه ازاي يعني. وان شاء الله يعني خير يعني. والسلام عليكم.